بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، تكونوا بصحة جيدة انتم وليداتكم عائلتكم. نهار جديد، فيديو جديد. كما كتشوفوا البنات، اليوم جيت معكم نعمل معكم واحد الجولة في الزيمان. شحال البنات في الحقيقة، شحال ما جيت عملت فيه الجولة. انتم كتشوفوا مرة كيعجبني نجي نعمل فيه جولة، حتى سارة كتبغي تجينا زيما نتا هي كيعجبها تشري منه الحاجات. في الحقيقه كيكون فيه الحاجات زوينين، وحتى الثمن ديالهم كيكون شويه رخيص بزاف. واحد شي من الحاجات ما كنجبرهمش البنات، بزاف د الحاجات ما كتجبرهم شي واحد الحانوت، كتجبرهم في واحد الحانوت. هو حتى هو فيه بزاف ديال الحاجات زوينين، فيه حتى الملابس ديال العيال البنات رخاصين، بحال ديك المياز ديال العيال زوينين البنات. عندهم سمريطات كمسيطات الربع الداخلانيه التحتانيه حتى هي زوينه. المهم عندهم البنات بزاف د الحاجات يعني، والثمن ديالهم مناسب وزوينين والله. الا البنات يعني حتى الحاجه ديالهم كتخرج زوينه، انا عندي مجربين. المهم انا خصوصا كنمشي على الحاجات ديال الكوزينه، بزاف د الحاجات ديال الكوزينه كيكونوا عندهم تما زوينين وكناخذ منهم. يعني كيكون عندهم حتى الطوايات ديال اليدين ديك الصغارين، سربيطات ديال اليدين حتى هما كيكونوا عندهم زوينين. انتما كتشوفوا كما قلت لكم سمريطات ديال العواول وال هذيك الربع الداخلانيه بحال الشورطين ديال العيال، بحال عندهم الحاجات زوينين. كما قلت لكم حتى الميات سبيدوس البنات، شي كيقول الميات شي كيقول سبيدوس. هانتوما كتشوفوا البنات ب3 الاورو كيخرجوا زوينين لوليداتكم. عرفتي تلبسولهم وتشبعوا الباس والله. كاينه ب2 اورو، كاينه ب3 الاورو. وكما قلت لكم السمريطات التحتانيين هاد الكماسيطات يعني زوينين، وحتى الثمن ديالهم
صافي البنات هنا مني خرجنا من زيمان، دوزنا مركادونا حنا وساره. ضربنا تما واحد دوره خفيفه حتى ساره كخصها واحد المهم من الحاجات يعني. صافي وساره ديك ساعدات عجباتها الطرطه، قالت لي يلا نديوها الطرطه ونستمتعوا فيها هي هذيك البنات. خدينا الطرطه مشينا. اصلا كنا غير حنا وساره يعني ولادها وصافي. المهم ما كانتش معنا سعيده اليوم، كنا غير حنايا وصافي. انتم كتشوفوا شريناها وكلينا زعما في الحقيقه بردنا القلب ديالنا في الطرطه وصافي. وهنايا مني المهم سالينا كلينا الطرطه ديالنا وسالينا عاوتاني البنات مشينا نبندري نتعشاو، عملوا العشاء بين الصحاب غير حنا البنات، غير حنا وحدتنا، ما دينا معنا الرجال ما ديناهمش مساكن، دائما كنخليوهم مشيو غير حنا وحدتنا، مشينا غير نسيوات. المهم دوزنا النهار. المهم انتم معنا ندوكم معنا في الطريق. المهم منا نوصلوا ان شاء الله يا ربي، غنشاركوا معكم كل شيء ان شاء الله وهانتم معنا. البنات دابا كما كتشوفوا رحنا علين نوصلوا صافي. رحنا محايحين البنات، انا غير زولت الصوت وصافي رحنا محايحين في الطوموبيل زعما ما شاء الله. كنمشيو كندوزوها والله العظيم الا كندوزوها مع بعضياتنا محايحين وناشطين يعني ماشيين في الطريق تبارك الله ما شاء الله. دابا البنات حنايا في السيغور، حنا دابا في السيغور البنات، وصلنا للسيغور. المهم باقي شويه ونوصلوا بندري، يعني ما باقيش بزاف باش نوصلوا بندري وصافي. المهم كنشاركوا معكم كل شيء البنات، والله العظيم كنشاركوا معكم اي حاجه اللي كنعملوها كنشاركوها معكم، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. صافي كما كتشوفوا البنات دابا احنا وصلنا البنات، جينا بندري غنتعشاو بندري، واحد الريستورانت ديال البنات زوين يعني شكرتنا بنتي كتجي ليلو شيماء. والمهم انا كنت المهم حتى حنا كنجيو من بندري الريستورانتي بالحق هذا لا اول مره غنجيو ليلو البنات صافي. المهم انتم كتشوفوا احنا ماشيين. المهم البنات انا كنعمل لكم الفيديو ماشي في الطريق غير انا كنبان البنات، غير انا بحدي غير انا بحدي بالحق، هما راهم تمايا يعني ما بغاوش يبانوا معايا حقروني وصافي. المهم انا كنصور معكم. المهم حنا ماشيين في الطريق على نوصلوا يعني ما باقيناش بزاف باش نوصلوا لذاك المطعم ولا الريستورانتي اللي غنمشيو ليه البنات. المهم هانتوما معنا حتى نوصلوا ونشاركوا معكم كل شيء ان شاء الله.
عاون البريرة داتاي هانتوما كتشوفوا. شوفوا ما شاء الله هاد المطعم البنات مزيون كيحمق. شوفوا البنات هاد البريرة دات شحال زوينين. شوفوا باقي سخانين. شوفوا البنات كيحمقوا هاد البراريد هنايا هانتوما كتشوفوا الناس جالسين كيتعشاو. دابا البنات حنا على برا عاد غندخلوا ندخل معكم هنايا لاكل صافي. صافي السلام عليكم. صافي البنات انتم كتشوفوا المهم عندهم مشروبات يعني المهم عنده بزاف د الحاجات يعني عنده البنات حتى المملحات عنده حاجات دولسي اذا بغيتو تعملوا البوستري من مور اولا تعملوا ميريندا. المهم عنده بزاف د الحاجات البنات هانتوما كتشوفوا يعني باش تعرفوا من حانوت المطعم مزيان. المهم كلشي البنات كيخوى. المهم كما قلنا لكم حنا جينا معطلين كما كتشوفوا هنا عنده الحوت. المهم الا بغيتوا البنات الحوت يعني هو تما كيطيب لكم كلشي. بغيتوا الحوت بغيتوا كرامار اللي بغيتوا كيعمل لكم هو تما كيطيب كلشي هو تما. المهم الريستورانتي مزيان. المهم البنات عنده حتى السلطات هانتوما كتشوفوا يعني كلشي بقى كيتقاضى بقى كيخوى. المهم الا بغيتوا حتى العصير ديال البرتقال حتى هو كيعمل لكم. المهم اي حاجه دجاج محمره البنات المهم اللي بغيتوا كيعمل لكم تمايا. المهم الريستورانتي ماشي كبير بزاف ماشي صغير بزاف بالحق البنات ما شاء الله ما شاء الله عنده الماكله كتحمق وتمشيو عنده البنات وتشهدوا بعينكم. والله البنات عنده الاكلات زوينين بزاف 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 بزاف. وصافي البنات دابا هنايا هانتوما كتشوفوا صافي دابا حنا جلسنا البنات. هاد الطبيلات ما شاء الله حمقوني البنات. هاد الطبيلات هنايا عاد عجبوني هاد الطبيلات اللي عندهم ما شاء الله كيحمقوا. المهم حنا جلسنا البنات في التراسه جلسنا على برا. المهم انتما كتشوفوا المشروبات كل واحد طلب حاجه البنات. وحنا طلبنا العشاء طلبنا الطاكوس. عنده البنات واحد الطاكوس كيحمق والله. مشيتو نتما طلبتوا الطاكوس الى تبدلوا المهم تغيروا الشكل ديالكم فين مشيتو ما عاد تقدروش تاكلوا واحد الطاكوس. عنده الطاكوس زوين والله البنات عنده كلشي حلال. هو مغربي عنده كلشي حلال ما شاء الله. عنده داكشي زوين. انا قلت لكم بغيتوا الحوت بغيتوا المهم اللي بغيتوا عنده ما شاء الله كيوجد لكم. هو تما ريستورانتي واعر ولا مطعم واعر ما شاء الله. خديجة عطاولي بلاطو خديجه ما شاء الله ما شاء الله. الصراحة العزة ديال نساو نديرو يعني شوية ديال لي فات نديرها بخيلهم كي ديال خديجة وينو هاتيتي صور كلشي Bueno, بسم الله بسم الله. haz una foto, Mary Maestro. No, haz tú un de estos y súbelo, siempre te etiquetas. No. Ya lo etiqueto yo, pero hazlo. O le das una foto para mandar. اعمل فوتو امري مكينه. اعمل فوتو كامل مطلع. Ay, es un boomerang, espera. Ya puedes parar quiero comer. ¿Qué quiero comer? Ah, el móvil. Primero quita eso. حدك مكرونه ستة من عادي. Eso es lo que ya quitaremos luego. Ya, es que no se ve toda la mesa. Mira, espera, yo te lo ¿Lo quitaremos luego o no? Están muy malos los macarrones esos. سارة أختها كشرب القهوة كتشاهي هذيك القهوة شاي كتشاهي غزالة غزالة تبارك الله ما شاء لا الله. يعطيهم الصحة. هاواي انت ما كتشوفها. هاواي هاد الحانوت هذا المطعم البنات والله العظيم الا غزالين الناس الناس ديالو ما شاء الله والله الا مرحبا وين ما اخذ الناس. مرحبا بكم من عند لا يعطيهم الصحة. حسابنا ما شاء لا الله يعطيهم الصحة en todo. en la comida en la limpieza زعما نيتك تعامل على كل شيء. جات لكم شيماء مرحبا بكم على حسابنا ولكن ما غاديش نفلسوا. على حسابنا زعما نيتك Porque ya nos conocen. المعاملة زعما الحقيقة المعاملة هذه هي هذا هو العنوان ديال الريستورانتي انتم كتشوفوا ها هو بار الريستورانتي. المهم انا صورت لكم المهم حتى النمره التليفون ديالو البنات الواتساب ديالو هي هنا. المهم الا بغيتو تعيطوا له ولا شي حاجه هكا ما قلت لكم البنات والله الا عنده الماكله زوينه بزاف. تكرا الطاكوس البنات عنده كيحمقوا
والله عاد تمشيو نتموا على عجابكم الحال ما شاء الله. المهم الريستورانتي كما قلت لكم صغير بالحق، فيه الحاجات، ومهم الحاجات هي المذاق. الا كان الحاجه المذاق والنقاء والمعامله البنات، حتى المعامله هي كل شيء ما شاء الله. حتى المعامله عندهم معامله مزيانه، حتى الناس اللي خدامين معاه حتى هما عندهم معامله ما شاء الله. والله الا البنات نتمنىكم حتى نتوما تمشيو لذاك الريستورانتي وتردوا علينا ان شاء الله. انا نقول الريستورانتي. المهم صافي البنات، ملي رجعنا من المطعم دوزنا عملنا واحد الجوله على البحر، يعني باش دوزنا شويه، تمشينا شويه على الشط ديال البحر، ورجعنا فحنا للدار. والمهم البنات هنا ملي كنا كنغليو على قدام في الشط ديال البحر، يعني جبرنا واحد الحوته نتوما كتشوفوا البنات حنا جالسين كنتبعوا فيها. المهم وصلنا لنهايه الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك ديالكم والكومنتير ديالكم وبارطاجيه ومع الاحباب والاصدقاء يوصلكم الجديد. والسلام عليكم، تم فيديو القادم ان شاء الله.